مرحبا يا بطل. اهلا. وين ريم موجودة؟ هيك مين قلة؟ أنا غريب. بعرف انك غريب. أنا غريب، غريب صهركم. إذا ما تقول غريب كيف بتكون صهرنا؟ لك اسمي غريب، اسمي. اعطيني هويتك. بعدها هيك قول. اعطيني هويتك ولا؟ بس تزوجنا بستقبل كل أفراد عائلتي، بس هذا القرد ما فيني، ما فيني، غليظ غليظ. ابن حلال، هلا كنا بسيرته. شو فكرني مثلك؟ شو قصدك ولا؟ خذ ال 20000، جيب لي فيهم باكية وخذ الباقي لك. إذا ما خدمنا صهرنا غريب، مين بدنا نخدم؟ يب. ما شاء الله ما أسرعك، وين دخل؟ والله مسكرين. هات المصاري. شو يعني مصاري؟ غريب غريب يا ريت اسمك يعني؟ بدك شو بدك شو؟ بيدينك ماني زلمه. هلا ملاحظينه من لما اجى غريب في ريحه غريبه، ليش ما تعمل له؟ ابو الزوز، بدنا اقعد انا وخطيبتي احكي كلمتين، حس حالي جاي اقعد معك يا زلمه. شو المطلوب يعني؟ بس اطلع لبرا اتركنا شوي. بعتذر. شو رايك تاخذ موبايلي تلعب فيه في ببجي وحركات تعجبك؟ يا هلا ابيض. شو بدك تقعد هون؟ قوم اطلع لبرا، قوم اطلع. غريب غريب، نغم بعثت لك رسالة، حبيبي أنا اشتقت لك كثير، أنا حامل، مالك مخبرها؟ غريب، المهم تجيب تحجرياتك. كلب يا خاين يا خاين يا والله العظيم ما بعرفها. مي، من جاي هالمي على البوط؟ قد لمعت عيناه بالعزم انتفضت يمناه في هدوء.